كل اللي حواليكي مزيف اللي حواليكي. الو، ايوه يا يوسف. ايوه نور، ازيك؟ طمنيني عليكي، عامله ايه؟ وانت مالك، انا عامله ايه؟ مش كلكم متفقين عليا؟ ايه نور اللي انت بتقوليه ده؟ اهدي بس، مالك؟ وانت مالك انا فيا ايه؟ طيب انت فين دلوقتي؟ انت في البيت؟ بقول لك ايه يوسف، اقفل اقفل. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتشت، ما تخليش حاجة تفوتك.